في القلب للأحباب متسع، ما فرق البعد من في الحب قد جمعوا. نامت على كتف الآباء أعيننا، وما حصادهم إلا الذي زرعوا. يا واضعين على هذا الفؤاد يدا، يوصيكم الله يوصيكم الله يوصيكم الله في الأولاد فاستمعوا. بسم الله الرحمن الرحيم، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا برحمتك يا أرحم الراحمين. أيها الإخوة الأكارم، نمضي وإياكم في برنامج يوصيكم الله في أولادكم. هذا البرنامج نطل به على حضراتكم في كل يوم من أيام شهر رمضان المبارك بجانب من جوانب تربية الآباء للأبناء. اليوم أتحدث أنه من الواجب على الآباء والأمهات أن يفرغوا من أوقاتهم من أجل الجلوس إلى أولادهم، الجلوس معهم، الجلوس جلوس أنس ومحبة وكلام، ومن أجل أن يحلوا مشكلاتهم. النبي عليه الصلاة والسلام قال: إن لأهلك عليك حقا. الأهل هي الزوجة والأولاد، هؤلاء لهم عليك حق. كلمة أسمعها كثيرا: أنا مشغول، أنا مشغول. ما هذا الشغل الذي يشغلك عن أولادك؟ كل شيء يشغلك عن أولادك إنما هو غير محمود. ولو كان الرزق، لو وضعت الرزق في كف المال الذي سوف يأتيك والجلوس مع أولادك، الكفة التي سوف ترجح هي الجلوس مع أولادك. القعدة في البيت وتلك الطاولة المستديرة التي تكون إما في الطعام أو بعد الطعام، أو عندما تشربون الشاي أو تحتسون القهوة، أو عندما نجلس. كيف يتربى الأولاد؟ تربى الأولاد ضمن هذه المستديرة، عندما نوجههم ونؤدبهم ويأخذون. لذلك حتى الجلوس على الطعام يسن فيه أن يتكلم الإنسان بما ينفع. هلا يظن إنه الناس إنه الإنسان على الأكل ما بيحكي، لا، من السنة إنه الإنسان يتكلم وهو يأكل، من أجل أن نصحح المفاهيم الخاطئة التي تكون عند أولادنا. الآن كان الولد يروح بس فقط على المدرسة ويرجع، إذا سمع كلمة. الآن يجلس كل ساعة وكل دقيقة على وسائل التواصل، يسمع أفكار، يقول له: بابا هي مو من عاداتنا وليست من تقاليدنا، وهذه الكلمة التي ينبغي أن لا أسمعها. أن نفرغ من أوقاتنا لأولادنا. أيها الإخوة الكرام، كيف تنتقل الخبرة من جيل الكبار إلى جيل الصغار إذا لم نجلس مع الأولاد؟ كيف تنتقل هذه الخبرة؟ كيف أعطيها لأولادي؟ هل أرسلها عبر وسائل التواصل؟ أبعث له إياها على الواتساب؟ الخبرة إنما تكون بالعين، وتكون باللسان، وتكون بحركات الوجه. هؤلاء لهم حق عليك أيها الأب الكريم. أشهى وجبة يأكلها الإنسان هي الوجبة التي يأكلها مع أولاده. نعم، التي يأكلها مع أولاده. أنا أهيب بالآباء الكرام الذين عندهم حقيقة في قسم عنده أشغال، ولكن يجب أن لا يشغلك وقتك وعملك عن أولادك. قال لي أحد الإخوة الكرام وهو مشغول، قال لي: لا أجتمع بأولادي إلا يوم الجمعة. هذا خطأ، هذا خطأ. مهما كان العمل، فرغ أن يكون غداؤك في البيت. يا سيدي، مش كل يوم، 3 أيام في الأسبوع، واختر يوم السبت مثلا والجمعة ويومين آخرين، خليهم يكونوا 4 أيام بدل 3 أيام. يجلس يسألهم عن دراستهم. بعض الآباء والإخوة الكرام لا يعرف ولده في أي صف، لا يعرف إذا كان هذه السنة عنده كفاءة، أي يعني 3 إعدادي، أو هو في الصف 8. هذا من قلة اجتماعنا مع أولادي. هل تعرف أنه مجد أو غير مجد؟ هل يعني
لولا متابعات المدارس، يعني بعض المدارس الخاصة أقول، يعني بيرسلوا له رسالة ما بيعرف إذا كان هل نجح أو لم ينجح، رسب أم لم يرسب. لذلك ذهبت البركة من بيوتنا لأننا لم نعد نجلس مع أولادنا، بل صار حتى الأولاد فيما بينهم إذا الأب غايب، هاد بده يأكل الساعة 3 وذاك بده يأكل 3:30، والأب بده يجي مساء يأكل. كان في أيام زمان يجلسون فتكون البركة. النبي عليه الصلاة والسلام قال: طعام الواحد يكفي الاثنين، وطعام الاثنين يكفي 4، وطعام الأربع يكفي 8. يجلسون يد الله فوق أيديهم. تكون البركة في يعني الطعام، وخير الطعام ما كثرت عليه الأيادي. يجتمعون بركة الطعام مع بركة المجلس مع توجيه الآباء، هذا كله إنما يؤتي أكله يعني يوما بعد يوم. أما ذهبت البركة لأنه كل إنسان، الأب مهما كان العمل، يعني أقول بعض الآباء لا يستطيعون أن يعودوا إلى البيت في وقت يعني مبكر. اجعل 3 أيام أو 4 أيام، يعني تلزم نفسك لو بدك تتحمل العناء. ليش؟ لك جلسنا مع أولادنا واطمأننا عليهم. أيها الإخوة الكرام، أولادنا ضيوف بيننا في هذه الأيام. ابتعادك عن أولادك يؤدي إلى خلق مسافات كبيرة فيما بينك وبينهم. ما عم تعرف شو عم يصير، ما عم تعرف شو عم يصير مع البنت، ما عم تعرف شو عم يصير مع الشاب، ما عم تعرف شو عم يصير مع زوجتك. عم تطلع من الصباح حتى المساء. أنا أحترم من الإنسان أنه يفتش عن الرزق، لك الله عز وجل تكفل برزقنا. أصلا كل المؤسسات الرسمية التي تحترم نفسها يجب ألا يعني يعمل فيها الموظف أكثر من 6 إلى 8 ساعات بس. هذا الذي يعني يعمل لمدة 10 ساعات و12 ساعة، هذا إنما يستعبد الإنسان الذي يعمل عنده ويبعده عن أهله، وسوف يعود بالضرر على رب العمل. هذا إنسان له حقوق، عندما نسلبه حقوقه إنما يعود بالويل والثبور على صاحب العمل، لأنه هذا الإنسان بصير عنده ضغوط نفسية، يجلس ويفكر في أولاده ويفكر في زوجته. هذا 6 ساعات وخلص، اذهب إلى بيتك وارتاح واجلس مع أولادك. أيضا أيها الإخوة الكرام، كل نظرات التربية تبقى غير ذات جدوى إذا لم نجد الوقت الكافي لتطبيقها. كل هاي النظريات شلون يعني عندي أنا نظرية تربوية، هل يعني ابعث لهم يعني مسج صوتي لأولادي حتى أطبقها؟ بدهم إنسان يجي يقعد معهم هو يحكي لهم إياها. الأبناء يحبون آبائهم، عيونهم معقودة على آبائهم. شلون بده يأكل بإيده اليمين إذا ما شاف أبوه عم يأكل بإيده اليمين؟ شلون بده يسمي إذا ما شاف أبوه عم يسمي؟ شلون بده يصلي إذا ما شاف أبوه عم يصلي؟ نترك أولادنا ونترك أزواجنا من الساعة 8 الصبح ما بيرجع للساعة 10 بالليل، وفي ناس للأسف يأكلون بسرعة وينامون ولا ينتظرون أولادهم. هذا لا ينبغي أن يكون أيها الإخوة الكرام. يجب أن ننتظر أولادنا، ولو انتظرت حتى يعودوا من المدرسة أو يعودوا من الجامعة تجلس معهم. النظرة لها أهميتها، البسمة لها أهميتها. إذا ناولته يعني قطعة خبز أو ناولته ملعقة أو ناولته يعني شيء من الطعام تزرع في قلبه ودا ومحبة، هو يحتاج إلى بسمتك ويحتاج إلى يعني أنسك ويحتاج إلى أن تقول له الله يرضى عليك وعلى إخوتك. لذلك نظريات التربية تبقى غير ذات جدوى إذا لم يكن هناك حضور للآباء والأمهات. كذلك الأم، معزومين على الغداء برا، أجمل مائدة كما قلت لكم، أجمل مائدة. أنا أعرف أخ كريم اتصل به أحد أولاده، يعني أمامي صارت هذه الحادثة، وقال له أريد يعني نحكيها بالعامية، بده شاورما. رأيت هذا الأب وهو له مكانة يستطيع أن يرسل 10 موظفين يعني إلى البيت، هو الذي راح واشتراها وراح قدمها للولد. قلت له لماذا فعلت؟ قال هو يعني يحب أن يقدمها له لأن الولد يشتهي أن يأكل من يد أبيه. سبحان الله، لما بياخدها هيك بيحس إنه إيش، يعني إنه بابا اللي جاب لي إياها
لما بيشوفه بيقول له الله يرضى عليك، بيسأله هيك يعني مثل ما بيقولوا على هامش الزيارة للبيت: هل صليت؟ كيف قدمت اليوم في الامتحان؟ رضي الله عنك وأرضاك. الآن أقول الآن في يعني ربما يعني خط ثاني إذا أنت ما حسنت تجي ويعني في عندك صعوبة حقيقة بالعمل أو كذا، اتصل فيهم على وسائل التواصل، على التليفون، على الواتساب، على هي السلام عليكم يا بابا، حكي فيديو كيفكم، شلون اليوم كان الأمور. قل له أنا بدي أجي كنت على الغداء ولكن لم يتسنى لي أن آتي. له الله يرضى عليكم. إيه، اعمل مجموعة على وسائل التواصل، مجموعة سميها عائلتي أولادي، يعني قرة عيني، مو بس للفي اي بي وللرفقات واصدقاء وكذا. هي اجمل مجموعه، هي عائلتي. إيه، قل لهم بابا مين اللي صلى، اللي تم، اللي اليوم اللي كتب واجبه اللي تم، او يحط اشاره، وهكذا. يعني انما نفرغ لهم وقتا، حتى ولو كنت في السفر، لو سافرت إلى الصين، ولو سافرت إلى كل يوم متابعة حثيثة، وهكذا تصبح الأمور ذات جدوى. كم سرقت الأعمال منا بحجة الأعمال وحجة الفي آي بي وحجة أنه مدير. كم سرقت منا أوقاتنا من أولادنا، كم سرقت كثير. أيها الإخوة الكرام، كله يفنى، الذي يبقى هم الأولاد. شركات تفنى، هذا الولد يوم القيامة ترفع درجتك إلى الجنة باستغفار ولدك لك الذي تعبت وسهرت من أجل تربيته. أيها الإخوة الكرام، اليوم سلطت الضوء على أن يكون الآباء مع أبنائهم، أن نفرغ الوقت وأن نجلس معهم. النبي عليه الصلاة والسلام يقول: إن لأهلك عليك حقا. حتى هذه الزوجة لها حق. هذا الرجل الذي يذهب إلى أصدقائه ويترك زوجته حتى منتصف الليل ويأتي وهي نائمة، يعني ربما هو قد قصر في حقها. وإذا كان هذا الأمر متكرر، هناك خلل أيها الإخوة الكرام. هؤلاء يقول لك بروحوا أولادي نائمين وأتي وأولادي نائمين. طب شو هل هذا فندق؟ أنا أقول للزوج الكريم الذي يتأخر: هل هذا هو فندق للمنامة؟ هل أنت تذهب وتأكل في أي مكان تشتهيه؟ هل اللقمة التي تشتهيها لا تشتهي فيها أولادك؟ كيف تنتقل الخبرات، وكيف تنتقل الإبداعات التي ربما كانت عند الأب من الأب لأولاده إن لم يكن هناك لقاء متكرر. قلت لكم كل النظريات التي تتعلق بالتربية تبقى غير ذات جدوى إذا لم نجد الوقت الكافي لأن نجلس مع أولادنا ونطبقها. أضعف الإيمان، أقول أضعف الإيمان مهما كانت ظروف الإنسان، يوم الجمعة ويوم السبت هذا للأولاد، ويجب أن شاء الله بيفرج عنا هيك تخصص يوم أن تذهب بهم إلى نزهة، تحطهم في السيارة وتأخذهم. هذه الأيام هي أجمل أيام العمر، لأنه بكرة حيكبروا. الأولاد اللي عم تقول عنهم صغار صاروا كبار ويذهبون إما إلى الجندية أو يسافرون أو يتزوجون. ما عاد وقتك يطابق وقتهم، ولكن يكون قد فاتنا القطار. كم سرقت الأعمال الاجتماعية أوقات الأبوين خارج الأسرة. خفف ما استطعت إلى ذلك سبيلا. يعني على الصعيد الشخصي أنا بقول لهم إنه مثلا أنا ما حدا يدعيني يوم الجمعة، لأنه أنا هذا الوقت مخصص للأهل. كان للوالدين رحمهم الله، لأن مخصص أجلس مع أسرتي. إن لأهلك عليك حقا. يعني آخر شيء الإنسان يعني هو بشر، لو كان وزير ولو كان أميرا ولو كان من كان مهما كان، هو آخر شيء في البيت أبو فلان وعنده أولاده وعنده زوجته. أسأل الله عز وجل أن يلهم الآباء أن يطبقوا هذه الفكرة، أن نخصص لأولادنا وقتا نجلس معهم. أضعف الإيمان هو الجمعة والسبت. وإذا كان هناك يعني أنا أرى صعوبة الحياة في هذه الأيام وهم الرزق، أن نتابع أولادنا إلكترونيا كل دقيقة، وسائل التواصل وكأنك في البيت حكي تابعهم. أي أمر
يعني لا يتابع مآله الفشل. أي أمر لو حطيت حليب على النار ما تابعته بطف وبيعمل لك مشكلة. الأولاد بدهم متابعة، هدول في رقابنا، كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. رعى الله أولادنا وأولادكم وأولاد المسلمين وجعلهم من النجباء. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نامت على كتف الآباء أعيننا، وما حصادهم إلا الذي زرعوا.